سلام البنات، واش راكم؟ ça va لاباس؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم في القناة. لهنا البنات صباح الخير، صباح الورد، صباح النشاط والحيوية. لهنا البنات كانت 6 تاع الصباح، نضت الصباح بكري، هنا بايته عند ماما، نضت باه نطيب لهم البريوش، البريوش السائل. هذا البريوش سهل خلاص البنات، راح ديروه في ثواني، مش راح يدير لكم وقت، في ساعة ديروه وتفطروا به في الصباح، تفرحي به عائلتك. لهنا البنات شوفوا كيف ما خفيف خلا، روحوا شوفوا المقادير كيف ما وديروه معاكم في الفطور الصباح. شوفوا البنات لهنا ماما اي ناضت راحت تقصه لكم وتشوفوا كيف ما جا. شوفوا البنات جا خفيف خلا، هنا مازال شوي سخون، بعد كي برد زاد ولا خفيف خلا خلا خلا. لهنا البنات شوفي في récipient حطيت كاس حليب ملدلد، حطيت 4 مغارف تاع سكر، ونحط مغرف تاع خميرة تاع الخبز. ونحط 5 مغارف تاع زيت، ونخلط المكونات مع بعضهم البنات، ونحط la vanille. انا كنت لهنا ما باليش ماما ونحط la vanille poudre، حطيت la vanille هذه جاتني شوية la couleur في الصفرة، معليش بصح دارت لي راحة ملاحة. وكي يكون عندك بودر حطي بودر خير. لهنا البنات شوفوا كيف ما هنا عندي عظمه، راح نحط البيض تاع البيض اللي نحطه في العجينة، وصفر البيض نخليه باه ندهنه من الفوق باه تجيني التحميره هذيك تاع البريوش تاعنا. لهنا البنات خلطت كلش مع بعضها، وراح نحط 2 كيسان فرينه. هنا ما كي راح تعجني، ما كي راح ديري جهد، هنا راح تحطي غير بال fouet بالمغرف تخلطي و c'est bon البنات. وحطيت لهنا البنات aussi مغرف صغيرة تاع ملح ونص مغرف تاع خميرة الحلويات، وخليتهم خمروا البنات لمدة 15 دقيقة parce que كانت حال سخون. ورحت لل moule تاعي البنات، حط دهنته بالزبدة وحليت الطبقة الأولى. اللي حاب يديرها طول كما نقولوا كلش مع بعضها ويدهنها من فوق بال confiture aussi تصلح. أنا حبيتها بال chocolat parce que الدراري يحبوا حاجة اللي بالشوكولا. درت الطبقة الأولى حطيت شوكولا، زدت درت الطبقة الثانية راح تجيك محشية ويجيك بنين خلاع. لهنا البنات شوفوا كيف ما قاعد نحل فيه، حطيت يدي بالزيت باه ما يلصقش parce que او يتلاصق خلاع. حطيت ندهن يدي شوية بالزيت ونحل هنا البنات، وراح نحط الصفار بيض، وكي يكون عندك شوية كاوكاو شوية لوز effilé اي حاجة جنجلانيه تزينها من الفوق وتخليه يخمر لمدة 5 دقائق وتدخليه لل four. لهنا البنات بعد ما حطيتها يطيب في ال four، قاعد نحط في القهوة تاعي، نعمر في ال presse، وراح نحط نطيب الحليب تاعي. انا وجدت قهوة حليب وراح نروح نود وليداتي. لهنا البنات كنت تشوفوا الساعة اي 8:30 بدات تسخن الدنيا. نوضت وليداتي قد نوجد، حطيت الفناجل تاع الحليب والقهوة، وراح نروحوا نفطروا مع بعضنا بهذاك البريوش اللي كان جاي يهبل يهبل يهبل. هنا الدنيا البنات تعطعت بريحة القهوة، راحة مش normal في الدار، ريحة البريوش وريحة القهوة، جو صباحي، جو النشاط الحيوية بنات يهبل يهبل يهبل. كي تنوضي تبداي نهارك بالنشاط وبالحيوية، راح يكمل النهار بإذن الله مليح خلاع. لهنا البنات ماما هاي ناضت قاعدة تدير نعت لكم كيف ما جا البريوش جاي يهبل البنات. لهنا كنت قصيته سخون مازال ما با برد، كي زاد برد زاد ولا مليح خلا خلا خلا، خير من شو، خير من كي قصيته سخون. لهنا البنات انا والزوج تاعي وماما رايحين دانا عند خالتي اللي كانت بنت خالتي جات من فرنسا، رحنا عائلة كاملة طلينا عليها، خالاتي بنات خالاتي الكل تلمينا، كانت استقبلتنا احسن استقبال. هنا كانت حطت لنا les gâteaux، حطت لنا هذه صينية القهوة اللي حطتها لنا، ما شاء الله قعدنا قاعدة نضحك ونلعب وتلمينا كل، عندنا ياسر ما شفناش بعضنا، قعدنا قاعدة ما شاء الله تلمينا لمه عزيزه، ربي يدومها نعمه ان شاء الله وربي يدومها لما. لهنا البنات قاعدة نسربي في قهوة والحليب، وكاين اللي يشرب قهوة وكاين يشرب الحليب، وكاين اللي ما يشربش قهوة حليب نديرلو تاي. هنا كانت aussi حاطت لنا صينية تاع. تاي ومكسرات وشوكولا. ربي يحفظها ان شاء الله، وربي يحفظ لها وليداتها، وربي يحفظ لها خالتي العزيزة ان شاء الله. لهنا البنات قعدنا قعدة عزيزه غير نضحكوا ونركبوا فيها لبعضنا. خالاتي كل جاو، بنات خالاتي كل جاو. هنا قعدنا لليل خلاه، ومن بعديك روحت عند ماما. هنا كنت عند ماما، طيبنا بيتزا للعشاء، كنا درنا programme، درنا للعشاء بيتزا ودرناها انا وماما. هنا درت زوج كيسان تاع ماء سخون parce que ما كانش عندي الحليب، normalement نديرها بالحليب. وحطيت مغرف خميره ومغرف سكر وخليتها تخمر، زدت عليها نص كاس زيت، وراح نحط الفرينة مع بعضها. لأن بعد ما خمرت البنات هذاك الكاس تاع الفرينة مع الخميرة، حطيت 4 كيسان تاع فرينة وعجنتهم. وهنا بعد ما عجنتها البنات خليتها خمرت، ورحت باه نحلو في ال plan de travail. لأن البنات شوفوا كيما قاعد نحل فيها، وراح نروح نحطها في البلاطو. كانت عندي طماطم واجدة وسي، حطيت الطماطم وجت أحلى بيتزا وأحلى عشاء وأحلى سهرية درناها. كان نهار هذا هو نهار يا البنات، لا فوتوا عند ماما. وش رايكم؟ قولوا لي في تعليقاتكم، وما تنساوش ديروا لي اشتراك و j'aime و commentaire وتدعموني بكلمة ملاحة كيفكم. دعمكم يوقفني ويخليني نكمل وقناتي تكبر بيكم. وما تنساوش، bye bye.